يا قوم لا تتكلموا إن الكلام محرم. ناموا ولا تستيقظوا ما فاز إلا النوم. يا قوم لا تتكلموا إن الكلام محرم. ناموا ولا تستيقظوا ما فاز إلا النوم. وتأخروا عن كل ما يقضي بأن تتقدموا. ودعوا تفهم جانبا فالخير أن لا تفهموا. وتأخروا عن كل ما يقضي بأن تتقدموا. ودعوا تفهم جانبا فالخير أن لا تفهموا. وتثبتوا في جهلكم فالشر أن تتعلموا. من شاء منكم أن يعيش اليوم وهو مكرم. فليمس لا سمع ولا بصر لديه ولا فم. لا يستحق كرامة إلا الأصم الأبكم. وتثبتوا في جهلكم فالشر أن تتعلموا. من شاء منكم أن يعيش اليوم وهو مكرم. فليمس لا سمع ولا بصر لديه ولا فم. لا يستحق كرامة إلا الأصم الأبكم. وإذا أهنتم فاشكروا وإذا لتمتم فابسموا. إن قيل هذا شهدكم مر فقولوا علكم. وإذا أهنتم فاشكروا وإذا لتمتم فابسموا. إن قيل هذا شهدكم مر فقولوا علكم. أو قيل إن نهاركم ليل فقولوا مظلم. أو قيل إن بلادكم يا قوم سوف تقسم. فتحمدوا وتشكروا وترنهوا وترنموا. أو قيل إن نهاركم ليل فقولوا مظلم. أو قيل إن بلادكم يا قوم سوف تقسموا. فتحمدوا وتشكروا وترنهوا وترنموا.